في البخاري قال سبب التيمم شنو؟ في صحيح البخاري ما في حجة الوداع الرسول صلى الله عليه وسلم معاه عائشة رضي الله عنها ومعاه 10,000 صحابي. في النهاية العقد بتاع عائشة رضي الله عنها غير حادثة الإفك دي في حجة الوداع، العقد فقدته وعقد شالته من أختها الأكبر منها اللي هو أسماء رضي الله عنها وعن عائشة. وبعدين العقد مشت الخلاء لقضاء الحاجة فسقط منها، والنوق متحركة في الحرم وبر الحرم وكذا برا، فالناقة مشت هناك بركت في العقد. الكلام ده العصر، الصحابة فتشوا من العصر للصبح ما لقوا العقد، يولعوا نار بيجاي ويفتشوا، ومعاون الرسول صلى الله عليه وسلم كلهم يتحبسوا العقد ده دار يرجعوا المدينة قاعدوا يفتشوا للعقد. صحابة 10,000 صحابي، معقولة زولنا ده بسبحة ده أفضل من 10,000 ديل نزل فيهم قرآن الله قال وكلا وعد الله الحسنى. وما 10,000 بس، معاون الرسول صلى الله عليه وسلم، الرسول ذاته فتش للعقد وما لقاه، والله اداه قرآن واضح قال له قل وري الناس لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. تاني يقولوا فلان يعلم الغيب، عديل قال له ولو كنت وريون ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. تايو هناك في سورة الأنعام قال له قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. يجيني وحي بقول لكم بيحصل كذا، ما في وحي ما بعلم الله. في زول أفضل منه يقول لي ده مولع له بخور، أنت ما بشوفك يا أخي، شوف البعيد هناك بخور مولع وشغال جوطة ساي قاعدوا يفتشوا. لما جاء صلاة الصبح ما لقوا العقد لسه، قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم الصلاة ماذا نفعل؟ مويه ما لا نجد ماء، فأنزل الله آيات التيمم فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا إلى آخر الآية. دي مناسبة التيمم، 10,000 طوالي يتيمموا، وعداك صلوا الفجر بالتيمم، ولما طلعت الشمس قعدوا انتظروا، لما طلعت الشمس والناقة وقفت لقوا العقد بيفتشوا. ما في واحد قال أن نملك بالخيرة، وناس صاحيين ما لقوا الراحة، تنوم انت تلقاه كيف، والناس بيفتشوا ببطارية ما لقوها، انت تنوم كيف تلقاه. فديل يا جماعة استخفوا بالناس والله.